السلام عليكم. في الفيديوهات الاخرين اللي عملت هضرت فيهم على معارك في التاريخ ديال المغرب. اذا كنت باقي ما تفرجتي لهمشي مهم هيبقاو يظهروا هكذا هنايا في شي موقع وتفرج فيهم. في هذا الفيديو هذا قررت انني نبدل الموضوع شي شويه ونهضر على تاريخ الاديان في المغرب. فكيف ما كتعرفوا فالدين هو واحد العنصر اساسي في الكينونه ديال اي تجمع بشري. وفي التاريخ ديال المغرب بداية من العصور الوسطى حتى لدابا وقعت تحولات كبيرة في المعتقدات الدينية ديال الناس في هذه البقعة الجغرافية. ففي هذا الفيديو هذا غادي نعرفوا كيفاش بدينا في ديك العصور الوسطى وحتى كيفاش باش وصلنا دابا لأن الدين ديال المغاربة الأغلبية ديالهم هو الإسلام، وعلاش بالضبط عندنا المذهب المالكي الاشعري. المهم هذا السياق ديال الفيديو هذا كامل غادي تكون فحال واحد السلسله اللي غادي نشوفوا كل مرحله شنو كان فيها. المهم خليك معايا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي تستافد فيه. في المغرب وفي شمال افريقيا وفي العالم كامل في العصور البدائيه الانسان البدائي كان كيعبد اي حاجه كتبان له غريبه او لا كتبان له عظيمه في الاعين ديالو. فمثلا كان جبروه كان كيعبد قيله والانهار والعافيه، وايضا كان كيعبد حتى الحيوانات. فكان جبرو من اكبر الحيوانات اللي كانوا كيعبدوها الناس في الفترات شحال هذه في المغرب واللي كان كيتواجد بشكل كبير هما قروده، بالضبط الزعطوط المغربي، واحد النوع ديال القروده المغرب اللي كان وباقي منتشر هنا. فكانوا كيعبدوه وكانوا كيحرموا القتل ديالو، يعني واخا يدخل عندك للدار وياكل فخصك تحترمه. نفس هذاك الشيء اللي باقي حتى دابا في الهند كان كاين حتى هنايا. وكانوا الجريمه ديال شي واحد اذا قتلو فالعقوبه ديالها هو انه كيتقتل حتى هو الاعدام، حيت كيعتبروا داك القرد فحال شي اله. بقات الوضع فحال هكذا حتى جات الفكره ديال تعدد الالهه. فالشحال هادي كانوا كيعتبروا بلي انه كاين بزاف الالهه، كاين الاله ديال النار، الاله ديال الحب، الاله ديال الخصوبه، وكانوا كيعبدوا دوك الالهه كاملين. بقات الوضعيه فحال هكذا حتى طلع النجم ديال الحضاره المصريه القديمه. فالمصريين القدامى كانوا عندهم بزاف ديال المعتقدات الدينيه اللي كيتميزوا بها هما، وكان عندهم الهه ديالهم بوحديتهم. دوك المعتقدات الدينيه بحكم القرب الجغرافي تسربت دوك المعتقدات للدول ديال المغرب الكبير، يعني ليبيا تونس الجزائر والمغرب، وكانوا كيعتقدوا ببعض المعتقدات بحال المصريين القدام. والوضع هيبقى فحال هكذا حتى غادي يبانوا لنا الديانات السماويه في المنطقه ديال الهلال الخصيب. فاول ديانه غادي تبان لنا هي الديانه اليهوديه. الديانه اليهوديه غادي تبان وفي نفس المنطقه غادي تبان لنا الحضاره الفينيقيه. الفينيقيين اللي كانوا عندهم قوة كبيرة في التجارة وكانوا هما المسيطرين على التجارة في المنطقة ديال البحر الأبيض المتوسط، وغادي الحضارة ديالهم غادي تمتد على دول شمال إفريقيا كاملة. ومعاهم غادي توصل لأول مرة الديانة السماوية للمنطقة ديال المغرب، وهنا كنكونوا كنهضروا على اليهودية. فبزاف ديال التجار الفينيقيين غادي يستقروا هنايا في المغرب، ومعاهم غادي تنتشر الديانة اليهودية عند القبائل الأمازيغية اللي عجباتهم الديانة اليهودية واعتنقوها وانتشرت بشكل كبير بيناتهم، خاصة القبائل ديال الأطلس. فالأمازيغ ديال الأطلس عندهم ارتباط كبير باليهودية والديانة اليهودية. الحدود تقريبا المنطقة الوقت اللي ماشي قديم بزاف، الوقت ديال 1940 وداك الشيء اللي بدات الهجرة ديالهم من إسرائيل وفلسطين. ف يعني ارتباط ديالهم قديم باليهودية. الوضع غادي يبقى فحال هكذا حتى غادي يوقعوا تغيرات اخرى. رغم ان الديانه اليهوديه كانت بدات كتنتشر ما بين القبائل الامازيغيه، الا انه في القرن الثاني ميلادي الحضاره الرومانيه وصلت للمغرب وبدات كتنتشر معها الافكار والمعتقدات الدينيه ديالها. الرومان اللي كانوا مسيطرين على البحر الابيض المتوسط كانت عندهم معتقدات دينيه اللي جابوها من الاغريق، ديك الفكره ديال تعدد الالهه، بحيث انه عندهم بزاف ديال الالهه وكل اله عنده التخصص ديالو فحال اللي كانوا كيقولوا. فكنجبروا مثلا الاله اتينا وترايتون واغرياس واوتاس وبزاف ديال الالهه. وفي هذه الحقبه هذه بداو كيدخلوا التماثيل ديال دوك الالهه هنايا المغرب. واذا مشيتي لشي متحف هكذا بحال مثلا هنايا في طنجه ولا في تطوان غادي تمشي من الحقبه الرومانيه في الجناح ديال في المتحف غادي تجبر بعض التماثيل هكذا اللي كتأرخ لديك الحقبه، وكتشوف الاسماء ديال كل اله، دوك الالهات الصغارين هكذا ديال التماثيل. المهم الوضعيه تبقى فحال هكذا، وفي نفس الوقت كنبداو كتبانوا لنا بعض الممالك المسيحيه في المنطقه ديال الشرق الاوسط ديال دابا. دوك الممالك كانوا معاديين للرومان، ودوك الاخبار ديال ان
دوك الممالك بانوا في المنطقة ديال الشرق الأوسط المعادية للرومان، وصلت عبر التجار، وصلت لهنايا عند الأمازيغ اللي حتى هما ما كانوش مرتاحين مع الرومان، فقرروا أنهم حتى هما يدينوا بالمسيحية غير ضد في الرومان، وبداو كيخوضوا المقاومة ديالهم ضد الرومان، وبداو كيأسسوا ممالك ديالهم للملوك ديالها كانوا كيدينوا بالمسيحية. من بعدهم غادي يدخلوا المغرب البيزنطيين اللي حتى هما كانوا كيدينوا بالمسيحية، ولكن كانوا في واحد الوفاق ما بيناتهم وما بين الامازيغ. الوضعيه تبقى بحال هكذا، والبيزنطيين غادي يحكموا المغرب، والديانه المسيحيه غادي تنتشر ما بين القبائل الامازيغيه، حتى غادي توصل الفتوحات الاسلاميه في القرن السابع الميلادي والقرن الثامن. المهم الفتوحات الاسلاميه غادي تبدا تدخل المغرب، والفتح الاسلامي غادي يدخل المغرب على يد عقبه بن نافع. فالمغرب غادي يتفتح، وتماك غادي يبقى ينتشر الدين الاسلامي ما بين القبائل الامازيغيه اللي تقبلته بواحد الطريقه مزيانه، وغادي يبقى ينتشر ما بيناتهم. وهكذا الدولة الأموية غادي توطد الحكم ديالها في المغرب، والإسلام غادي ينتشر في بزاف ديال المناطق. ومن المغرب غادي تنطلق الفتوحات الإسلامية للأندلس على يد طارق بن زياد، والمدة غادي يبقى العلاقة ما بين الأمويين والأمازيغ مزيانة. ولكن مع الوقت الأمازيغ غادي يتعرضوا لواحد الحيف من الحكام الأمويين اللي ولاهم الخليفة الأموي على المغرب. تماك الزعماء ديال القبائل الأمازيغية غادي يشكيو الخليفة الأموي هاد الحيف اللي كيتعرضوا له من الحكام الأمويين، ولكن الخليفة الأموي ما غاديش يديها فيهم. تماك بعد زعماء ديال القبائل الأمازيغية من بيناتهم طارق بن شمعون غادي يبقى في الحال، وغادي يتعصب، وغادي يقرر انه ينشا واحد الاماره ديالو اللي هي اماره برغواطه. كنت عملت عليها واحد الفيديو غادي يظهر لك هنايا، اذا بغيتي تتفرج وتعرف التاريخ ديال اماره برغواطه تفرج له. المهم هاد الطريف غادي ياسس هاد الاماره، وغادي يخلفوا من بعده بنو صالح. هاد صالح غادي يدعي النبوه، وغادي ياسس واحد الدين خاص به اللي هو الدين ديال برغواطه، اللي كانت فيه بعض التعاليم اسلاميه ويهوديه. داك الشيء عنده كان مخلط. فمثلا في الصلاه كنجبروه كان كيصلي 5 صلوات في الصباح و5 صلوات في الليل، والصيام كانوا كيصوموا في شعبان عوض رمضان، وفي الصلاه كانوا كيصليو بالامازيغيه، وعوض الله اكبر كانوا كيقولوا امقران اكوش شي حاجه بحال هكذا. المهم كانت عندهم واحد الديانه بحال اللي قلنا مزيج ما بين اليهوديه والاسلام. الوضعيه غادي تبقى فحال هكذا. وفي نفس الوقت في المغرب كانت بدات كتبان لنا الدوله الادريسيه اللي هي اول دوله اسلاميه مستقله في المغرب. هذه الدوله هذه اللي عندها واحد النسب شريف، واللي نقدروا نقولوا بلي انها هي اللي كانت عندها الشرعيه باش انها تحكم المغرب. بقات كتكبر لنا الدوله الادريسيه، وهنايا كانت اول مره غادي يبان لنا المذهب المالكي في المغرب. ففي العهد ديال ادريس الثاني تبنات جامعه القرويين اللي كانت تعتبر انها هي واحد المدرسه مالكيه معتبره في العالم الاسلامي في ذاك الوقت. ففيها كانوا كيتعملوا بزاف ديال البحوث والفتاوى والدراسات على المذهب المالكي، وكانوا كيخرجوا كتب مهمه في هذا المذهب هذا، وهو المذهب اللي كانوا الادارسه كيوظفوه في الحكم ديالهم وكيعطي لهم الشرعيه. بقات المذهب المالكي من ذاك الوقت حتى لدابا، الا في واحد الفتره صغيره غادي نهضروا عليها دابا شويه، اللي ما كانش فيها المذهب السني المالكي في المغرب. مهم في هذا الوقت اللي وصلنا له دابا عندنا داك المشكل ديال انه كاين الادارسه اللي باقيين ماشيين في الاسلام والمذهب المالكي، وفي الجانب الاخر عندنا البرغواطيين اللي عندهم ديانه خاصه بهم اللي استمرت ل3 ديال القرون او اكثر. في هذه الفتره هذه غادي يبانوا لنا المرابطين على يد اللمتوني اللي غادي يوحدوا لنا المغرب عاوتاني، وغادي يجاهدوا القبائل اللي كانت بدات كتخرج للاسلام، اللي كانت في ذاك الوقت عندنا بزاف ديال الروينه من الناحيه ديال الدين. المرابطين غادي ينشروا الدين الاسلامي الصحيح بالمذهب المالكي بداكشي بالقواعد ديالو، والامور غادي تستعوض في المغرب، وغادي يقضيو طبعا على الحكم ديال البرغواطيين، وغادي يتسالى داك الدين البرغواطي ديال صالح وداكشي. صافي المغرب كامل موحد وفيه الدين الاسلامي بالمذهب المالكي السني.
في الفترة ديال الحكم ديال علي بن يوسف بن تاشفين، اللي كان واحد الفترة ديال الضعف ديال ديال المرابطين، غادي يبان لنا محمد بن تومارت اولا المهدي بن تومارت اللي سمى راسو المهدي، على حيتاش كان كيشوف راسو انه زعما هو المهدي المنتظر وداكشي. المهم هذا المهدي بن تومارت بدا كي يعمل واحد الدعوه وكيوجه اصابع الاتهام علي بن يوسف بن تاشفين بانه راخي الامور بزاف وما مزيرش، بحيث انه في الفتره ديال الحكم ديالو بداو كيبانوا لنا مجالس الخمور والفساد خاصه في العاصمه ديال المرابطين مراكش. فالمهدي بن تومارت الدعوه ديالو لقات بزاف ديال المرحبين بها، وجمع واحد الجماعه اللي بدات عاوتاني كتحارب المرابطين، وقدر انه ياسس الدوله ديال الموحديه. وفي العهد ديال المؤسس ديال المهدي بن تومارت كان عنده بعض الافكار اللي مخالفه للمذهب المالكي، بحيث انه اول حاجه كان مسمي راسو المهدي واصلا ما مسميش المهدي، بحيث انه في هذه الفكره ديال الشيعه كان اعتبر راسو انه هو المهدي المنتظر بحال اللي قلنا. وحاجه اخرى هو انه كان كيامن بالعصمه، بانه الاراء ديالو لا تناقش، فالحاكم في المذهب الشيعي هو اللي ما كاينش داك المبدا ديال الشورى. الحاجه اخرى هو انه كان كيحاول يلغي المذهب المالكي من المغرب، بحيث انه كان كيجمع كتوبه ديال اللي كتشرح المذهب المالكي والافكار ديالو، كان كيجمعها من المغرب كامله وكيجيبها لمراكش وكان كيحرق الكتوبه كاملين ديال المذهب المالكي. والامور بقات بحال هكذا. كانت بعد المظاهر ديال التشيع في الدوله ديال الموحدين، حتى بانوا لنا المارينيين وشبروا عاوتاني الحكم، وعاوتاني رجعوا لنا المذهب المالكي فحال اللي كان في الوقت ديال المرابطين والادارسه. تما كان عندهم واحد النقص ديال الكتب، حتى بحال اللي قلنا كان حرقوهم في الوقت ديال الدوله الموحديه، ولكن كاين الناس اللي كانوا حافظين دوك الكتوبه، داك الفقه المالكي كانوا حافظينه، فعاونوا ان الدوله المارينيه عاوتاني بدات كتوثق داك الشيء وكتباتو عاوتاني، وكتوبه جابوهم عاوتاني من الشرق من مواطع اخرين، والمذهب المالكي عاوتاني رجع حتى في الوقت ديال السعديين وحتى الوقت ديال العلويين. وعندنا واحد النقطه باش ما نساوهاش، هو انه في الوقت ديال سقوط الاندلس في 1492 في داك الاواخر ديال القرن 15، من بعد ما سقطت الاندلس كان عدد كبير ديال اليهود الموريسكيين اللي كانوا في الاندلس حتى هما تعرضوا لاضطهاد كبير، وكانوا المسيحيين كيحاربوهم هما المسلمين، فجزء كبير منهم هاجروا من الاندلس وجاوا للمغرب واستقروا في فاس وفي الرباط وفي تطوان. يعني عدد كبير ديال اليهود نضافوا على دوك اليهود اللي هضرنا عليهم في الاول. فكاين عندنا اليهود هذوك الاصليين اللي امازيغ في المغرب اللي كانوا في الاطلس، هذوك قدامين، وضافوا عليهم تقريبا 100,000 يهودي اللي جاو موريسكيين جاو من الاندلس. فالعدد ديال اليهود في المغرب في ديك الفتره تزاد بزاف، وبقى واحد الاندماج ما بيناتهم، ما بين هذوك اللي اصلا كانوا وهذوك اللي جاو جدادين، اللي خلق واحد طابع ثقافي متنوع في المغرب. هادشي اللي يمكن نلاحظوه في الثقافه ديالنا. فكنجبروا اذا جينا نشوفوا هذا التنوع الديني اللي وقع في التاريخ ديال المغرب كامل، غادي نعرفوا علاش حنايا في المغرب عندنا هذا التنوع الثقافي ما بين بزاف ديال المناطق في المغرب. الخلاصه ديال الفيديو هذا، المهم نقدر نكون دوختك في هذاك الشيء ديال الاخر، ولكن هذا واحد السلسله تاريخيه للمغرب. فعندنا كانت ديك الافكار الوثنيه في الاول، ساعتك دوزنا من الافكار ديال اليهوديه والديانه المسيحيه والديانه الاسلاميه في الاخر. المهم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، اذا عجبكم خليو جيم وبارطاجيوه مع صحابكم وعملوا كومونتير، ونتلاقاو في فيديو اللي ما يجي ان شاء الله.